قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهادي شاهدوني بافتقاري. فلهذا سر أدعو في أسري وعساري، فلهذا سر أدعو في أسري وعساري. أنا أبدو نصر فخري دمن فاكري وانتراري، قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. يا إلهي وملكي أنت تعلم كيف حالي، يا إلهي وملكي أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من هموم واستقاري. فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي، فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي، يا كريم الوجه غسني قبل أن يفنى استباري، قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. يا سريع القوس قوسا منك يدركني سريعا، يا سريع القوس قوسا منك يدركني سريعا، يذم العسر وياتي بالذي أرجو جميعا. يا قريبا يا مجيبا يا عليما يا سميعا، يا قريبا يا مجيبا يا عليما يا سميعا، قد تهجر
وافقت بأجدي وخدوعي وانكساري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. لمذ بالباب وقف فارحم من ربي ربي وقوفي. لمذ بالباب وقف فارحم من ربي وقوفي. وبوادي الفضل أكيف فأديم ربي عكوفي. ولحسن ظني لديم فهو خلي وحليفي. ولحسن ظني لديم فهو خلي وحليفي. وانيسي وجليسي ثلالي ونهاري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. حاجة في النفس يا رب فقدها يا خير قاضي. حاجة في النفس يا رب فقدها يا خير قاضي. واره سري وقلبي من لظى وشواذي. في سرور وحبور وإذا ما كنت رادي. في سرور وحبور وإذا ما كنت رادي. فالهنا والبست حالي وشعاري ودثاري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. داع الناس يا قلبي يقولون ما بدا لهم وتثق بالله ربي الخلائق.
ولا ترتجي في النفع والضر غيره. تبارك من رب قدير وخالق. فليس لما خلوق من الأمر هاهنا ولا ثم شيء فاعتمد قول صادق. هو الرب لا رب سواه وكلهم عبيد وتحت الحكم من غير فارق. نعم بعده ممن يحب ويرتضي لطاعته والبعض عاص ومارق. بتوفيقه صار المطيع يطيع وخالف بالخذلان كل مفارق. فاسأل ربك التوفيق والعفو والرضا وكونا مع أهل الهدى والترايق. رجال إلى الرحمن ساروا بهمة على صدق والإخلاص من غير عائق. فنالوا الذي كل المطالب دونه دونه. فلله من عيش كريم ورائق ورائق دنو وتقريب وأنس بحضرة بحضرة مقدسة في منتهى كل سابق سابق. فاهن على عيش الأحبة كما سا كم أسى عليه وكم دمعين على الخد دافقي دافقي. يا ربي يا علي الأمان.
كن لنا واصلح البال. يا رب يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بات الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جداك، الخير خير عندك، فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق ترى سبال سترى، على الكبائر والأخطال. يا ما يرى سر قلبي، حسبي اتلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي، واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي، كما إليك استنادي، صدقا وقصاه مرادي، رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخب في ظني، يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شؤم ظلمي وسوء فعلي وتركي، وشهوة القيل والقال، وحب دنيا دمي من كل خير عقيما، فيها البلايا مقيمه،
شغال. يا ويح نفسي الغوي قد غلبتني وبالأمان سبتني وفي الحظوظ كبتني وقيدتني بالأكبال. قد استعنتك ربي على مداواة قلبي وحال عقدات كربي وبالعلا.
وقهرك يخشاه وذكرك وشكرك لازم وحمدك والإجلال يا ربي أنت نصيري فلقني كل خيري واجعل جنانك مصيري واختم بالإيمان الأجل وصل في كل حال على مزيل الضلال من كلمته الغزل محمد الهادي الدال والحمد لله شكرا على نعم منه تترى نحمد سرا وجهرا وبالغدايا والآصال يا ولا في الكون من أحد إلا فقير لفضل الواحد الأحد معولون على أحسانه فقراء لفيض فضاله يا نعم من صمد سبحان من خلق الأكوان من عدم وعمها منه بالإفضال والمدد تبارك الله لا تحصى محامده وليس تحصر في حد ولا عدد الله الله ربي لا شريك له الله الله معبودي وملتحدي الله الله لا أبغي به بدلا الله الله مقصودي ومعتمدي الله الله لا أحصي ثناه ولا أرجو سواه لكشف الضر والشدد الله الله أدعوه وأسأله الله الله مأمولي ومستندي يا فرد يا حي يا قيوم يا ملكا يا أول الأزل يا آخر الأبد
أنت الغني عن الأمثال والشركاء، أنت المقدس عن زوج وعن ولد. أنت الغياث لمن ضاقت مذاهبه، ومن ألم به خضب من النكد. أنت القريب المجيب المستغاث به، وأنت يا ربي للراجين بالرصد. أرجوك تغفر لي، أرجوك ترحمني، أرجوك تذهب ما عندي من الأوجد. أرجوك تهديني، أرجوك ترشدني لما هو الحق في فعلي ومعتقدي. أرجوك تكفيني، أرجوك تغنيني بفضلك الله يا ركني ويا سندي. أرجوك تنظرني، أرجوك تنصرني، أرجوك تصلحني قلبي مع جسدي. أرجوك تعصمني، أرجوك تحفظني يا رب من شر ذي بغي وذي حسد. أرجوك تحييني، أرجوك تقبضني على البصيرة والإحسان والرشد. أرجوك تكرمني، أرجوك ترفعني، أرجوك تسكنني في جنة الخلد مع القرابة والأحباب، تشملنا بالفضل والجود في الدنيا ويوم غدي. وجهت وجهي إليك الله مفتقرا لنيل معروفك الجاري بلا أمد، ولا برحت أمد الكف مبتهلا إليك في حالي الإملاق والرغد. وقائلا بافتقار لا يفارقني، يا سيدي يا كريم الوجه خذ بيدي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قد استعنتك ربي على مداواة قلبي وحال عقدة كربي، فانظر إلى الغام ينجال. يا ربي يا خير كافي
أحلل علينا العوافي، فليس شيء سام خافي، عليك تفصيل وجمال. يا رب عبدك ببابك يخشى أليم عذابك ويرتجي لثوابك، وغوص رحمتك هطال، وقد أتاك بعذري وبانكساري وفقري، فاهزم بيسرك عسري بمحض جودك والإفضال، وامنن عليه بتوبة تغسله من كل حوبة، وأسمه من شر أوبة لكل ما عنه قد حال، فأنت المولى الموالي المنفرد بالكمال وبالأولى والتعالي، علوت أنظر بالأمثال، جودك وفضلك وبرك يرجى وبطشك وقهرك يخشى وذكرك وشكرك لازم، وحمدك والإجلال. يا رب أنت نصيري، فلكني كل خيري، واجعل جنانك مصيري، واخدم بالإيمان الآجال، وصل في كل حالة على مزيل الضلالة، من كلمته الغزالة محمد الهادي الدال، والحمد لله شكرا على نعم منه تسرى، نحمده سرا وجهرا وبالغدايا والآصال، والحمد لله رب العالمين. إلزم باب ربك واترك كل دون، واسأله السلامة من دار الفتون،
لا يضيق صدرك فالحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون لا يذكر الزم باب ربك واترك كل دون واساله سلامه من دار الفتون. لا يضيق صدرك فالحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون لا فكرك واختيارك دعهما وراك والتدبير أيضا واشهد من براك. مولاك المهيمن إلا هو يراك فوض له أمورك واحسن في الذنون لا يكثر لو ولم وكيف قل ذي الحماق يعترض على الله الذي خلق وقضى وقدر كل شيء بحق. يا قلبي تنبه واترك الموجود لا يكثر ما قدر قدم تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نورا للأنام. فالرضا فريضا والسخط حرام والجنوع راحة والطمع جنون لا يكثر أنت والخلائق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد. همك واهتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون لا يكثر همك الذي لغيرك لن يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك. واشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المعصوم لا يكثر همك. شمع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير
صلى الله عليه الرب القدير. ما ريح الصبا مالت بالغصون لا يكثرها الموت ما قدر يكون.